ليل نهار على التليفون، لا شغلة ولا إنجاز، راح ينزعكم التليفون. عم شاهد مسلسل. على أيامنا كنا نشاهد المسلسل على التلفزيون. وإيمت يخلص المسلسل؟ ما بيخلص. شو؟ مسلسلات التيك توك ما بتخلص ماما. ارحب ولا تهرب. صارت الناس عم تضحي بشحاطاتها مشان المشاهدات. حبيبي بدي تاخدني للقمر. غار عليكي من الفضائيين. ويا ويلي من نار الكذبة. هاي الحركة مستفزة كتير، يعني أطفالي اللي عم يتابعوكي أطفال من الأول، بس شي محترم، ما في داعي للحركات التافهة. نشوف التعليقات بس رفقات، ما هذا محتواهم. يعني أنا بقول نحن رفقات وبنساوي حركات المرتبطين وكذا. ينظر إليها وكأنها أعظم ترنداته. هذا أكثر شي صح. اخوان ايش في؟ ايش اللي صاير؟ ايش في؟ عالمين والناس قرفانين. يا جماعة اللي عنده جفاف عاطفي يشرب مي، المي صحية كتير. تمام البنت حلوة، بس إذا حدا سألكن شو محتواك وخاصة آلان كزلمة. دول أبشع ثنائي، أبشع من يريد مشاهدات. اغسلوا عيونكن منيح، تلوثنا. الإنسان شو بيصير معه لحتى يوصل لهاي المرحلة؟ وين كنتي؟ أنا ريال ولا مو ريال؟ ريال. أنا ريال ولا مو ريال؟ ريال. قولي ريال ولا فريال؟ حتى فريال أرجل منه. كيف؟ متى؟ لا لا، بعد كم يوم يتركون ونحن أثرنا الجدل كذا. بتمثلنا كلنا. وهيك خلصنا الفيديو، مع أني كنت مريضة. بتمنى عجبكن. لا تنسوا تحطوا لايك وتتابعوني وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس يا أحلى متابعين. وباي. اكتبولي أفكار جديدة بالتعليقات.